إشبيليا أوساسونا، الدور الإسباني الدرجة الأولى، الجولة 23، وين شاهدنا وين يعني مباراة ديربي كان بين المغرب، يعني هذه إشبيليا وأوساسونا. شاهدنا وين ياسين يعني بونو، شاهدنا عبد الصمد زرزوري، شاهدنا يوسف الناصري. يعني مباراة كانت قوية جدا، مباراة كانت في القمة. شاهدنا دافيد غارسيا الذي سجل الهدف الأول لصالح أوساسونا في الدقيقة 18، وانتهى الشوط الأول بهدف لصفر لصالح أوساسونا. شاهدنا كيفاش إشبيليا يعني وين يعدل النتيجة نيامي في الدقيقة 63. شاهدنا وين فرناندو ريج الذي سجل الهدف ضد مرماه في الدقيقة 68 لصالح أوساسونا وهو مدافع إشبيليا. شاهدنا يوسف الناصري وين يعدل النتيجة في الدقيقة 79، لكن عبد الصمد الزرزوري وين يضيف الهدف الثالث في الدقيقة 85 يعني أمام بونو، الذي بونو وين شاهدنا وين إشبيليا وين كانت نقولوا 70% نسبة استحواذ، 458 تمريرة، 7 ركنيات، يعني وين دخلوا بخطة 3-4-2-1. شاهدنا وين نقولوا باللي أوساسونا 30% نسبة استحواذ، 186 تمريرة فقط، وين لعبوا بخطة 5-5-4-1. يعني شاهدنا وين زرزوري هذا المهاجم يعني الانيق اللي يعرف كيفاش يسجل الهدف يعني في الوقت، يعني الوقت اللي نقولوا باللي الوقت الضيق. يعني شاهدنا كيفاش وين نقولوا باللي في الشوط الثاني بنت شباب بنت شباب بنت شباب بنت شباب بنت شباب بنت شباب خويا بنت شباب بنت شباب. بنت شباب. وين شاهدنا التشكيلة يعني يوسف ياسين بونو لينارزو، شاهدنا كيفاش خوسي نافاس، شاهدنا باباغايا، شاهدنا بيناردو المسجل هدف ضد مرماه ايفان، شاهدنا اولفير يعني وين شاهدنا ايراك يوسف الناصري، وين سيلفا تيرار يعني وين نقولوا باللي دخول شاهدنا كيفاش ايطور يعني وين في الحراسة تاع أوساسونا ديغو دافيد غارسيا أردن يعني خون كروز يعني بابلو إيمان، شنا دراغو، شنا كيفاش جون أريكي، شنا أريكي غارسيا كيكي، شنا وين يعني بنت شباب بنت شباب تاع زرزوري عباك بنت شباب بنت شباب بنت شباب بنت شباب. راخر فرناندو خرج بالحمراء يا ولدي تخلطت في إشبيليا. هذه هي وين شاهدنا مباراة يعني كانت مباراة في القمة ما بين لاعبين المنتخب المغربي يعني في نادي إشبيليا وأوساسونا. يعني وين شاهدنا وين شاهدنا بونو، شاهدنا يوسف الناصري، شاهدنا أوساسونا يعني عبد الصمد الزرزوري. يعني وين نقولوا باللي مباراة اللي كانت مباراة كانت قوية جدا، مباراة كانت في القمة في وين شباب. بونو خويا كملك. هذه هي المباراة اللي انتهت. يعني شاهدنا كيفاش المباراة وين نقولوا باللي الجولة 23 الدور الإسباني، الدور الأول، الدور الإسباني الدرجة الأولى، إشبيليا أوساسونا. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، ودائما معكم بجديد. ونمشي abonner معنا، وربي يحفظكم خاوتي. صحيتكم.